أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت يهود ليست الناس نصارى على شيء. وقالت اليهود ليست النصارى وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت اليهود ليست يهود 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 ليست النصارى على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. يهود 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 غلط. يهود يهود وقالت اليهود पढ़िए. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. ليست النصارى على شيء. شابش. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. وهم يتلون الكتاب. وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل مثل قولهم. يشاء فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله يحكم يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فيما كانوا فيه
يختلفون. في- فيما كانوا فيه يختلفون. दोबारा शुरू से पढ़िए अब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله يحكم بينهم فالله يحكم بينهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.